الولادة القيصرية ومشاكل الشخير عند الأطفال. كثير من السيدات بتفضل الولادة القيصرية لأنه ممكن تكون أقل تعب، أقل إجهاد مع استخدام المسكنات ومع استخدام التخدير، وبالتالي بنروح للولادة القيصرية وبنختار الولادة القيصرية مفاضلة مع الولادة الطبيعية. الأبحاث أكدت بالفترة الأخيرة أن الولادة القيصرية تعمل مشاكل عند الجنين عند الولادة، وقد تكون السبب أنه هذا الجنين لما يولد وعنده احتقان بالأنف. هذا البيبي بيولد وهو أنفه محتقن بسبب الولادة القيصرية والستريس اللي عم بيصير والأدوية واللي عم ناخده من التخدير، قد يسبب أنه هذا الطفل يصير عنده تحسس بالأنف، وهذا التحسس لاحقا يسبب انغلاق الأنف والتنفس الفموي والشخير، ولما بيصير عمره 30 و40 سنة بيصير عنده انقطاع تنفس انسدادي. كل شيء الآن عم بيثبت علميا أنه لازم نرجع للطبيعة، ولادة طبيعية، رضاعة طبيعية، كل شيء طبيعي فيه خير. كل شيء صناعي دخل في عالمنا بحجة أنه هذا حضاري وهذا أسهل وهذه تكنولوجيا متطورة، الآن يثبت عكسه. للأسف إحنا دخلنا في نفق مظلم مع الحضارة الحديثة.